بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمناو عودة محمودة لأبنائنا لمقاعد الدراسة، ربي يوفقهم ويسهل لهم إن شاء الله، يسهل لهم دراستهم. إذا نبداو مع دروس الفصل الثاني. درس صفحة 38 38 la page 38 Sons et lettres. Sons et lettres. Écoute, puis lis avec la bonne intonation. Écoute, استمع, puis lis, ثم اقرأ avec la bonne intonation. يعني مع النطق السليم أو نغمة سليمة. قبل ما ننطقوا هذه الحروف اللي راهي هنا لابد أننا نطرقوا إلى نشرحوا الدرس أولا. لماذا؟ لأن الإكس هذا ينطق بطرق مختلفة حسب موقعه في الكلمة. إذا نبدأ مع بعض على بركة الله. بسم الله. إذا الإكس ينطق جز جز. إكس ينطق جز جز في حالتين. en début de mot إذا كان الإكس هذا في أول الكلمة، إذا لقيتو إكس هذا في أول كلمة قولوا جز. مثلا في هذا المثال راهو في أول كلمة قولوا جزافيي جزافيي. جزيلوفون جزيلوفون يكون في أول كلمة ينطق جز. quand elle est suivie d'une voyelle هنا quand le préfixe إذن quand le préfixe est suivi d'une voyelle. le préfixe هذا le préfixe هذا خطأت هنا. quand le préfixe EX est suivi d'une voyelle. ما معناها؟ معناها أنك كي تلقى EX وموراها كاين فوايل وش هما لي فوايل؟ نكتبهم لكم هنا لي فوايل باش تعرفوهم. كاين 6 لي فوايل هما الأ الأو الإي أو إيغريك. هادو هما لي فوايل. داكوغ أ أو إي أو إيغريك هادو هما لي فوايل. إذا كان لقيت لو بريفيكس إكس بعدو كاين فوايل حتنطقو جزي جزو جزا على حساب الفوايل يجي. مثلا هنا إكزيستي هنا عندنا لو بريفيكس إكس هاوليك إكس وموراه كاين فوايل نقولو إكزامبل هنا عندنا لو بريفيكس إكس راهو موراه كاين فوايل نقولو exact عندنا لو بريفيكس إكس موراه كاين فوايل نقولو exercice داكوغ. هادو هما الحالتين اللي نقولو فيه الإكس نقولوه جز، يعني كي يكون الإكس في أول كلمة أو كي يكون لو بريفيكس إكس يكون هكا بهذه الطريقة إكس موراه فوايل. داكوغ. الحالة الثانية أنه الإكس ينطق كس ينطق كس في حالتين entre deux voyelles. يعني مثال، يعني الإكس تاعنا نلقاوه محصور بين دو فوايل نقولولو كس. مثلا هنا تاكسي تاكسي. هنا عنا الإكس راهو محصور بين دو فوايل حنقولو فيكس. عندنا الإكس محصور بين دو فوايل
حنقولوا ميكساج. كسا ميكساج. نتمنى أن يكون واضح. quand نفس الشيء هنا quand le préfixe EX quand le préfixe EX est suivi d'une consonne. حذري هنا يكون suivi d'une consonne. هنا نقولوا قلنا quand le préfixe EX suivi d'une voyelle يعني بالفوايل E I A O U X Y pardon. ولكن هنا كي تكون البريفيكس تاعنا EX موراه كاين يوجد كونسون. داكوغ كي تكون موراه كونسون مثلا هنا اكسترا نقولوا كس extraordinaire هنا اكس تاعنا اكس يعني لو بريفيكس اكس راهم سويفي بكونسون بي. نقولوا اكسبريسيون نفس الشيء نقولوا اكسبريس نقولوا اكسبريس. وهنا قلنا عطينا مثال اكسبريسيون. مثلا هنا الاكس تاعنا راهو مسويفي بكونسون تكست. نتمنى انه يكون واضح. الاكس ينطق اس نشوفوه اكس ولكن نطقوه اس متى dans certains nombres cardinaux. اعتذر هذه ما عرفتهاش باللغة العربية نعتذر. dans certains nombres cardinaux مثال يعني في بعض الارقام كيما نقولوا حنا 6 كي تلقى رقم 6 مثلا 6 نقولوا 6 10 نقولوا 10 ستون هنا نقولوا 60 17 يعني 17 X نطقوه زاد إذا كان dans certains nombres ordinaux يعني كيما حنا نقولوا مثلا تمد مرتبة نقولوا زعما دوزيام تروازيام سيزيام ديزيام. هنا في هذه الحالات نطقوا الاس الاكس باردون نطقوه زاد مثلا دوزيام سيزيام حنا كاين اكس بصح نطقوه زاد سيزيام. هنا كاين اكس ولكن نقولوا ديزيام كاين مثلا نقولوا طروازيام تخوازيام. وكاين حالة الاكس حيث لا ينطق الاكس لا ينطق يعني غست مويت بدون صون ما فيش صون aucun صون يعني لا ينطق غست مويت يبقى بدون صوت ما نطقوش. on ne la prononce pas à la fin d'un mot يعني كي يكون الاكس في اخر الكلمة ما نطقوهش لا ينطق كي يكون في اخر الكلمة لا ينطق. مثلا هنا نوا هذا ما نطقوهش نوا شوا هذا ما نطقوش. فوا اكس ما نطقوش. heureux وايضا كي يكون في الجمع مثلا شيفال شيفو الاكس ما نطقوش شيفو. ايبو الاكس لا ينطق. نتمنى ان الدرس يكون واضح. الان ننطلق مع الدرس تاعنا. الوغ نبداو نقراو هذه الكلمات ونشوفوا كيف تنطق على حسب القواعد اللي درناهم. اذا هنا عندنا الاكس موراه كاين ان كونسون موراه كاين يعني هنا كاين كونسون. كي تكون كونسون واش نطقوه؟ قلنا كي تكون كونسون جاو القاعده تاعنا قلنا كون يعني كي تكون كونت لي سويفي دون كونسون كي تكون موراها كونسون حنقولوا مثلا هنا كما التكست حيقرا اكس. كي تكون كونسون هنا كاين كونسون تي يعني حنقولوا ميكست
mixte. هنا اس ينطق عادي presque. هنا الاكس راهو محصور بين دو فوايل، حنا قلنا كي يكون محصور بين دو فوايل واش ننطقوه؟ قلنا entre دو فوايل حنقروه اكس. كي يكون محصور بين دو فوايل نقراوه اكس. اذا حنقولو هنايا غيكس. هنا عادي الاس ينطق ديسك، اس هذا ديسك. هنا الاكس راهو محصور بين دو فوايل. حنا قلنا الاكس كي يكون محصور في القاعده اللي قلناها كي يكون محصور بين دو فوايل راح نقولوه اكس. اذا فيكس. هنا عادي تنطق غيسك. هنا ايضا ماسك. هنا اس ينطق اس ماسك. هنا عندنا الاكس راهو محصور بين دو فوايل. حنا قلنا الاكس كي يكون محصور بين دو فوايل ماذا ينطق؟ تري بيان ينطق اكس. كس. اذا il est vexé. هنا عندنا الاكس ايضا محصور بين دو فوايل، راهو محصور بين الا والاي. اذا راح ينطق كس. تري بيان. Des taxis roulent vite dans la rue. يعني les taxis يسيروا بسرعة في الشارع. عندنا الإكس هنا، حذري هنا ما تقوليش الإكس راهو محصور بين دو فوايل، لا بالك دير هذا الخطأ. هنا ال EX le préfixe EX كي يكون suivi d'une voyelle. لو بريفيكس EX موراه تجي فوايل. واش قلنا حنايا؟ قلنا كي يكون لو بريفيكس EX موراه فوايل حنطقوه غز. بريفيكس EX موراه فوايل حينطق غز. اذا واش حنقولوا هنا؟ exact c'est exact. نديروا لا ليزون نقولوا سي exact. هنا ال EX le préfixe EX موراه كاين فوايل. واش قلنا كي يكون لو بريفيكس EX موراه فوايل حنطقوه غز. اذا un exercice facile يعني تمرين سهل. نفس الشيء عندنا ال EX لو بريفيكس EX راهو متبوع بفوايل، موراه كاين فوايل. اذا ماذا ينطق؟ غز. تري بيان. نقولوا exotique fruit exotique. نفس الشيء عندنا ال EX لو بريفيكس EX متبوع بفوايل. اذا ماذا ينطق؟ غز. c'est un bon exemple. هذا exemple ولكن نديروا لا ليزون bon exemple. c'est un bon exemple. إنه مثال جيد. أتمنى أنه يكون واضح. تمرين 2 regarde le dessin. انظر إلى الرسم. recopie le texte. انقل النص. هو النص نقله. puis entoure ثم حوط sans et sans. إذا سمعتوني نطقهم بنفس الطريقة sans. حذاري شفناهم في الدروس اللي فاتت. الصون هذا الأول هذا اللي ما عندوش تي، هذا الصون هذا هو صفة الملكية. داكور adjectif possessif اللي هو نقولوا sans cahier كراسه، sans cartable محفظته، sans panier قفته، sans livre كتابه. داكور et sans هذه اللي فيها تي هي c'est le verbe être. راهو conjugué مع il و elle و pluriel. ils sont elles sont. هذا فعل. هذا حذاري هذا فعل وهذا ضمير هو. إذا كي نجيو نقراو النص مع بعض. لينا et son papa. إذا لينا
لينا et son papa يعني لينا وأباها son papa يعني أباها لينا وأباها sont SONT هذا الفعل هذا لأنه c'est un groupe nominal sujet هذا الاسم مور الاسم يجي لو فيرب الفعل إذا هذا الفعل قلنا دايما مور سوجي يجي لو فيرب إذا نديرو SONT فيرب إذا لينا وأباها sont au marché du quartier يكونوا في سوق الحي لينا et son papa sont au marché du quartier. Dans le panier de papa في قفة أبي il y a des fruits يعني des fruits فواكه et des légumes et des légumes وخضر Son panier est grand. قفته son panier يعني قفته son panier est grand قفته كبيرة. Ce sont des fruits de saison. إنها تكون فواكه الموسم. هنا في الأخير كاين ديكتي اللي هي إملاء ديكتي بمعنى إملاء عبارة عن إملاء قوم بها لابنك وحاول حتى ولو أخطأ أعدها له مرة مرتين يقدر يشوفها كتبها له في لوحة في سبورة في ورقة ثم قراها له مرتين ثلاثة ثم دلوا عليها ديكتي. Je vois des groupes d'oiseaux alignés sur le toit de la maison. Ils sont dressés sur leurs pattes fines. وصلنا هنا إلى نهاية هذا الدرس. نتمنى أنه يكون سهل وبسطنا قدر المستطاع. إلى درس آخر بإذن الله. إلى ذلكم الحين أترككم في رعاية الله وحفظه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.